السلام عليكم الخوت متتبعين عبد الجوكر وعاش الملك، الله يشافيه لينا. قصة من قصص عبد الجوكر، ماشي باش نعطوكم واحد الصورة بان حنا راه حباسة ولا حنا كنصحوا الشباب اللي من 16 عام 17 عام 18 عام ولتحت ما يتبعش هاد الطريقة هادي، حيت باقي المستقبل قدامه بزاف ديال الحوايج. باقي شي نهار عيطوا عليه المرود، باقي شي نهار عيطوا عليه البوليس. هادشي باش كنصح الشباب ما يوشمش. اول حاجة بهاد الفيديو بنادم ما يوشمش خويا، هادشي غتندم عليه كما ندمت عليه انا، وكما ندمت على ديك العمر اللي دوزت في الحبس. انا ماشي نقول لكم دخلت 2002 ولا 2001 ملي كان الحبس مفرقع، انا دخلت 2014، ولكن داكشي اللي عشت وهداك الشيء اللي عرفت ومع من تلاقيت مع ناس كثير، بحكم اش؟ بحكم دوزت 8 الحباسات. مع كنت نصفي في اسفي ستيناف، الحكم الاول الحكم الثاني transfert، كل مرة وزارك كتجي. وهاد القصة اللي غنعاود لكم اخوتي، هاد القصة هادي ماشي زعما درنا فيها الخير ورجع علينا، ولا الخير كديرو مع مولاك. هادشي اللي كاين. ونبداو قصتنا شهر 9 2020. انا دير التكوين، كنعس في الغرفة 12 في الجوج الفوق. هذيك الصباحية كما العادة فقت، دوشت، تفطرت، لبست الطابليه ديالي التكوين، كنخرجوا للساحه كنديروا الصف، كل شعبه كتجمع بوحدها، مثلا صحاب القبص بوحدهم، صحاب التريسيانات بوحدهم، وملي كيتجمع كلشي اللي كنمشيو للتكوين. راه ليك كيقولوا لينا تكحازوا للحيط، راه جاية transfert من عكاشة، ما يمكنش ليكم نتوما تلاقاو مع هاد الناس هادو. هاد الناس معروفة عليهم، كيجيبوا الدكاكات، كيجيبوا كذا كيجيبوا كذا كيجيبوا كذا، ما علانا. صافي زربوا علينا حنايا داونا للتكوين. هذاك النهار اخوتي l'appel كامل ديال الجوج من الفوق لتحت كاملة فيها 22 الا لينا حنا. هذاك الصباح اللي كنعاود لكم فيه انا اللي غنمشي فيه التكوين، خرج واحد الدريري عشيري والثاني كانت عندو عامونس ضرب la classe، الله يسهل عليه. صافي ولات عندنا 21، l'appel كاملة فيها 22 الا حنا عندنا 21. ضروري غيجيبوا لنا شي واحد من داك ال transfert اللي دخلت. اصلا داك ال transfert دخل spécial، اش فيها؟ فيها كما كنقولوا فيها هذوك الخاطرين ديال عكاشة، الناس la paille عندهم الفلوس، كانوا في جناح 6، جناح 6 بدون تعليق، فيه اي حاجة بغيتي، جميع المخدرات، جميع اي حاجة بغيتي، داكشي مطلوق كما كنقولوا. في كاين النصيري وفي كاين كذا وفي كاين وفي كاين وفي كاين وفي كاين. ما علينا خوتي شي موضوعنا. صافي جابوا واحد خاينه كيقولوا ليه هشام فشفوش، ملقب بهشام فشفوش، ولد حي المحمدي وكيسكن في المحمدية، كيبيع 20 في الغبر، راجل كبير la paille، تقريبا عنده شي كدا و50 عام، لحية بيضاء قصيور. جابوه من عكوشه مع كثرة البلية وكثرة الدخان، داكشي ممنوعات، داكشي بنادم راك عارف في عكاش المتبع داكشي راه ما غاديش يكسب صحته، ماشي بحال الحبس ما فيه والو، discipline وقيده، لقاوك شي على شي الله يحفظ شي شايب الورقة ولا شي حاجة دبرتي عليه، اللي العشية كامل انت كتشتف على اللمان، هو راه اللي ضارب الحبس راه غيعرف علاش تشتف على اللمان. ما علينا خوتي، انا ذاك الوقت عندي 15 يوم شاف chambre، وهاد اللعيبة هادي خلى لنا حنا بونقره. نهار اول مرة جا في 2014 اش قال لهم؟ قال لهم ما كاينش chef chambre في اسفي، قال لهم كل واحد مثلا كاين 20 في l'appel غتجيب كتاب وغدير فيه السمية والكنيات ورقم الاعتقالات ديال كاع ديك اللي في الشنابر، وكل 15 يوم طلع ال chef quartier يطلع الكتاب، يعيط على فلان اللي من ورا فلان اللي كان واقف، يبصم ويكتب سميتو وكنيتو ويبصم، يولي هو اللي واقف. 15 يوم. علاش هو ماشي هو زعما شاف chambre غيدير بنادم ديالو وداكشي، ما عندناش حنا. نساها حبيبي، انساه داكشي اللي دوزتي نتايا. هادو اللي كنشوفوهم في ال social media كيقول لك انا ال panier ديالي كان كيتحط، وانسى حبيبي هادشي. هذا راه جيل اخر، جيل الالفينات، راه واحد شوية قبيح، فهمتي؟ ما علانا صافي. انا عندي المراية، انا ما غنخرج من التكوين 3 كنمشيو مع 11 كنجيو 3. صافي اخوتي، دخل ديك اللعيبات ديالو، انا باقي ما شفتوش. جيت اخوتي من التكوين، هو قبل ما يجي من التكوين تفرق الغدا، وكان واحد العشير الله يذكرهم بخير وتكوكي بلا ما نجبد سميتو، وتحياتي ليه من هاد المنبر هادي، عشيري من الروح الروح، كان معايا في ال chambre. مرة كيسولو كيقول لي ديك البلاصة المراية دي الشتا خاوية ما كيطلع لها حتى واحد، كيقول لها ديال واحد الدريري راه مراقب باريطه، راه هو اللي واقف كذا، راه غيجي من التكوين كذا وغير يقل البلايص. ما انا اللي مسؤول اخوتي عن النظافة، وبنادم كنقاد ليه rouleau اللي داخل جديد وكذا وهادي، ماشي غا انا. ملي غدور عاوتاني الصمته 15 يوم غيجي واحد اخر، و15 يوم غتجيب بوجادي. الاساس من هادشي كامل شنو هو اللي دار بونقره؟ غا باش شي ما يهرف على شي، بنادم يمشي discipline. صافي خوت، جيت انا دخلت دوشت، حيدت الطابليه، حيدت حوايج ديال القبص كذا معنا ديال القبص، طلعت لبلاصتي تعالجت، الدري اللي شاد ليا شي قصيص تاعي، تعالجت مع راساتي، شعلت واحد كارو كازا، شكون اللي فيه الشيفون، واحد الدري ود بالناكس. حنايا دايرين داكشي، فهمتي، داكشي متاوي. اش كنديرو؟ كل اللي خارج الزيارة ماشي مفروضة عليك، النقاوه من الايمان، فهمتي؟ كنتي ملقي في داركم، راه حنا عايشين في هاد ال chambre هذا، راه خصنا نتنقاو. علاش؟ بزاف ديال الحوايج. علاش؟ هاد الحبس فيه القمل. اول حاجة حنا ما نكذبوش على بعضياتنا ولا نافقوا بعضياتنا، الحبس فيه القمل، فيه بنادم غتنوض فيه الجربه، كاين اللي داخل مع الفقسه، كاين اللي مخالي معمرتو مصيفطه كيبقى يحك كذا غيعاديك. اللهم داكشي كيكون. اش كنديرو؟ كنجيبو باكيات تاع التيد، يا خارج الزيارة يجيب 5 6 7، لا على قد داكشي اللي بغيتي، انت تجيب لينا وحده معمري قرعه تاع سيدي حراجب ومعلقينهم في الكريه، كيتستعملوا مولاد بالنايكس اللي بيغسل شي تشوبينه كذا هادي، داكشي ديال الله. صافي ربي كيجيو والديك كيجيبوا داكشي اللي قسم الله كذا. صافي درت فلانه، قلت له ديك الدري هو السبت، قلت له تلف فيك الشيفون، قلت له الدري واش غيضرب الشيفون، انا يلاه مدوش وجاي عيان من سميت عاد اش دير، الله ما نوض. خلطت ليه، فهمتي، السطله في البرميل كذا، درت التيت كذا، خاينا كيشوف ديك بيضاوي، كيشوف السونات اللي كندير، خلط داكشي كذا، درت التيت، كبيت التيت، خلط داك البرميل، راك عارف السطله كذا، كشكشنا داكشي، جمعنا الرواله، ضربنا الشيفون مع ديك قربة الافلام ديال 6 باش يتفرشوا الرواله كلها وريح بلاصتو. صافي قادينا المسائل، حكينا الطواليت كذا، قلت لي خويا انا غنقول لك السلام عليكم السلام، انا ما غنحكم فيك ما تحكم فيا، انت جاي من حبس اخر، انا بغيت نعطيك القانون اللي غادي عليه باش ما يوقعش لك مشكل ولا شي décalage مع مالين الوقت. اللهم انا بلغ، انا اللي كيدخل جديد ولا بوجادي ولا كذا ولا كيدخل اول مرة، راه كيضرب من حدا الكريه وكيتم جاي داكشي طبقات. مثلا اليوم الثلاث دخلتي او نعستي حدا الكريه، غدا الاربع يجيبوا واحد كتكحاش شوية من حدا الكريه، الكريه كيكون حدا البرد وكذا، ولكن واحد البلاصة كتكون حدا الطواليت كنسموها حنايا شنو؟ كنسموها الفلوكه. هذيك الفلوكه كتكون حدا الطواليت شوية مكربسه، وعنده هو مان جداد وكذا، وهذيك تيشوفها خويا سمك الله هشام، قال لي اسمع خويا هشام واش راضي بهاد البلاصة؟ غنديرو لك ليها قانون ديالها وغنلبسوك ليها sac تاع مرجان وكذا، واللي مهود غيتكيس عليك، واللي دخل الطواليت حاشاكم غيتكيس عليك كذا، وراه تا خونا وحبيبنا وكذا. قال لي صافي. قلت ليه ونزيدك واحد القضية اخرى، غتفيق مع الصباح مع دوز l'appel تجمع لولوك تضربو تحت طابقك وتهودو ال cour تشمشو وتنفضو وتطلع، انا ما كيبقاوش في العشية. خلي بحكمك انت شوية كبير في l'âge وحنا جينا الفوق الدروج وكذا وهادي، راه غادي نشوف واش نديرو ليه. انا نعيط على حد الدراري ولا تبرنايك، جا فلان جا فلان تخدموا مع هذا، اش نديرو معاه؟ تهزو ليه rouleau تهودو تشمشو ليه وغيتهلا فيكم مزيان مزيان. تفاهم معاهم، مشيت انا في حالاتي. خاينا عجبتو في هاد الديكور، فهمتي، عجبتو صافي. بداو الافلام كلهم فرش بلايصتو، قالت لي التصويك تاع مرجان كذا هادي، معنا واحد البيضاوي اخر، معنا شي دراري مراكشيين ولاد ياسي مخلطه. صافي تفرجنا كذا. هاد خونا هذا ملي كان داخل، يلاه بديت انا كنستوعب، ملي كان داخل تخارى معنا اب détention. علاش؟ جايب معاه 260 ترس تاع ويسطا وماربور وخينا ملعق، جايب معاه الزيت العود، وجايب معاه المهم لما جايب معاه واحد 3 مليون تاع السلعة والكار بكل مليح. اقسم بالله خوتي، ورا اللي كاين معنا فد 2009 2020 2021 في الجوج راه غيعرف وغيعرف القصة ديالي. ما علينا خوتي، انا مداخل على لا بطمع لا والو، ما غنعاشرو معايا، انا كنتعايش انا بوحدي. كيعيطوا صيفطوا لي دارنا، كيصيفطوا لي العيبات ديالي مطقس، كنكمي 7 الكاروات في النار من طلنتي، داكشي غادي هو هذا. صافي خوتي هو هذاك، هو مريض. واش مريض؟ مع هو حكم كيشم الغبرة وكذا، مرة كيبقى يدير النيف وداك كيهود ليه، فهمتي، الدم. ارا ليك بلا ما نحرك لك المراحل. تفاتن مع شاف مع نائب détention السي حميد الله يرحمه، فهاد النار تاع اليوم بغا الرحمة. ما عرفت كيفاش السي حميد كاع ما كاع صرفو، عرفتي خاينا الجيب، كان جايب سلسلة تاع الدب ديال ما عرفتش 25 مليون، وجايب معاه ميادي تاع الميده صغار وزربيه، كان بحال السيرون كان شاري، هو كيتسحب عكاشة هي اسي راه الذكر ديال الحباسات، بابور السيما المحرد المخير، كيجي لي من المغرب كامل كيقول لك خويا عندي عام، يزيدوني 20 عام يحيدوني من هاد الحبس هذا. ماشي زعما القام ولا كون discipliné، ما تكونش حقار، كون ولد الناس، تعيش بدا دير ديك باع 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 غاتاكل العصا. ماشي مع هاد المساجن تاع ديك الزلك اللي تاع المساجن، تولي مواكله مع المضافة وبايت خاينك وكذا. اللهم ما وصلش معاهم من هاد الشيء هذا، service و كنعطيه ليه صافي، هنا هو هذا. صافي ضرب معنا 3 ايام، ضرب معنا 3 ايام، طرطقت لينا التلفازه، تحرقت اخوتي. كندور عيني كيبان ليا كلشي، شكون غتقول لي جيب تلفازه؟ ما كاينش حد. قلت لهم الدراري انا ندير معاكم ايش؟ غندير معاكم جوج زيارات، غنسمح فيهم 15000 15000 30000، وكملوا نتومايا وجيبوا. وينقز هو بغا يبان انت ديك اللعيبة تاع واعر وكذا، هو راه عنده الفلوس. اقسم بالله العظيم اللي جا عنده خونا مول ال griffe، لا عنده 13 مليون في ال griffe، اقسم لكم بالله، والتقليد يبقى عليه. صافي خوتي، واحد وقيته هو يقول لي يا فلان، قلت لي نعم، قلت نخرجوا للكور نهضر، قلت لي هي مرحبا نخرجوا للكور نهضر. صافي خرجنا للكور ويقول لي شوف التلفازه انا اللي غنجيب، قلت لي مرحبا. قال لي ولكن انا دارنا بعيدة وكذا في كازا وهادي، وباقي ما يجوش عندي وكذا وهادي، غنجيب تاعي. قلت لي كي غندير لها؟ قال لي انت هاد النمرة ديال الوالد عطيها النمرة الدار عندكم، عيطوا تلقاو الفلوس في وفا كاش ولا في كاش بليس ولا كذا، هو يقدروا الغرض. صافي صيفط 40000، شديتها ليه 37100 درهم ديال خاينه اللي حيد لينا اليوسبيات وكذا، ممنوع تحيد اليوسبيات. سمحوا لي خوتي واحد الدقيقة، ممنوع تدخل اليوسبيات، طردق لها اليوسبيات كذا. صافي جات مكتوبة بسميتي، داخله من الباب الكحله بسميتي، واصله للرومب بسميتي، هذاك اللي جايبها الموظف المسؤول عليها بسميتي، الشفكارتي مقيده بيا بسميتي، يعني هو ما كيتسال فيها والو. ولكن حنا ولاد اسيا عارف، ولاد الناس، ماشي ولاد اسيا فين ما مشيتي ما تقدرش دير مع بلادهم صرف معاك خير، جاب لك تلفازه صاحبي هذا تنكرو فيها، وفعلا تنكرو فيها ما يتسالش شي حاجة داخله بسميتي. صافي خوتي شافني انا، خوتي شافني مسربس مع راسي كما كنقول، معاش انا بوحدي كنعيط على العيبات ديالي، الفطار في الوقت، الغدا في الوقت، العشاء في الوقت، ال goûter كنركب فهمتي les زيات تاع الراديو في ودنيا، كنتلقى صنة القيصاص كذا غادي هو. صافي ما عرفت كيفاش ما بانش لي في خوخياتنا كتعطنا نطيح عليا في الكون. وكنقسم لك بالرب العظيم الا كل 3 ايام سميتو، كل 3 ايام كيبادلونا في ال chambre على قبلو. واش كيديروا مثلا حنا كنمشيو نعسو في 12، مرة كيضربوا معنا 9، ومرة كيضربوا معنا 12، مرة كيضربوا معنا 16. علاش؟ كيقولوا ديك اللعيبة. راه حنا ما داخلينش عليكم التومه، خاينا عارفين وعنده الممنوعات وما عارفينوش فين دايرها، وحتى هو جايب ممنوعات. حنا مالنا المدير، حنا ما كنا كنشربوا لا حليب لا والو، الحبس كامل ما كيشرب، ما كيشرب في القراعي، هو ولاو مع جايب القهوة و encore على القهوة، ولاو دايرين لي كاس كبير قدو كاس تاع الريب ديال الميكا في قهوة كحلة، كيشربوا السكر مع الصباح، وكاس مع الغداء، وكاس في العشية، ونص تاع الحليب كيسخنوه لي مع الصباح في ايد المدير. وما يقولش بنادم شكون اللي طلق الراديوات، الراديو شحال كان داير اخوتي في حبس اسي، كانوا كيشرو القماره باش يتصنتوا الماتشات تاع اوروبا وكذا وهادي، وكان داير 1000 درهم راديو اللي داير 30 درهم، اللي في سقف عفاريت ولا اللي في مدينة ولا في الجوطيه داير 30 درهم ولا 20 درهم، هو داير في السجن 1000 درهم، كيتناقشوا فيه ثلاثة الناس، الدراري كيقمروا كيدوزوا حبيس وكذا. هو يقول لي شوف فلان انت دابا تعاملتي معايا، دخلتي التلفازه كذا هادي، انت عايش انا وياك. كيشوف اخويا انا ما كنتعايشش مع بنادم، انت اللي تخاصمتي مع دوك الناس، بانوا لك ياكلوك ديال كذا، ها بلاصتي انا غنخوي لك النص فيها، حط فيها حوايجك، حط فيها مسائلك، هما déjà شادين لي كارو في عاد détention، كل 15 يوم كيعطيو 3 تروسه، غاديين معاه بداك الشيء وادي صافي. غادي واحد النهار نعيط للدار، قلت لي ما تجي عند الزيارة، قال لي اه. هو مانعين عليه ديك الساعة دار ما 15 يوم، هو اللي تعاشر انا وياه كيشوفوت. تعرف السيد كي جا، اقسم بالله جا كيوزن شي كدا و60 كيلو، بركت على امو بالطورطه، 10 البيموات مع الصبح و10 بالليل، وكان دهلي في الطورطه والبطاطا والشلايد وبطاطا وكذا. وديك السيدة شنو كيقول شاف كارتي بعض، تحياتي ليه ديال الجوج، اشنو كيقول لي؟ انت البغل شتك من جبتيه؟ كنقول ليه عقلتي نهار دخل ديال بحال العصا تاع الشطابه، وشو الرجال تاع اسف باش نمشي نمشي لكازا، يقول لي ما تعاملوا معايا، ما علانا خوتي. قال لي بغيت نصيفط اش تصريف، وانا ما بقيتش كنصيفط عليك. علاش؟ قلت ما قلت شوف انا نصيفط على 15000، انا غنقص 5000، غنصيفط على 10000 وصيفط انت صافي. انا اش قلت؟ قلت غيصيفط على شي 1000 درهم غيشركها مع ديالي، ولا مصيفط لي على 50000، 50000 زيد عليها انايا 10 ديالي 60000، جاتني في البول مصيبة كحلة. ما جاتنيش النوبة انايا في الحانوت كذا، مع الحانوت ما كانتش فيه السلعة كذا. تحياتي للسي يوسف، تحياتي لمن المنبر المسؤول على الحانوت، قال لي سير تجي السلعة، تجي السلعة بالسبت، غيعيطوا علينا بالسبت، حنا ما عرفتش 40 واحد اللي باقا في الجوج ما شد السلعة. صافي اخوتي شدي مشيت شري 65000 ما فيهاش الكارو، فدانون بيمو الطورطه، فهمتي، زيت العود، كاشير، مايونيز، كيتشوب، فهمتي كاع داكشي اللي كتحتاج صافي. هو باش فهمتي باش روايجل وكذا، كتجي السلعة كذا كيعطي كل 10 كيعطيهم فهمتي طويرطه ديالهم، باكية الكارو ديالهم. بنادم كان فهمتي كنا غاديين مع بنادم وهذاك، وليت انا هو اللي محكم في المؤونة، هو قال لك نقول يعطي لهذا عطي لهذا، ما تعطيش لهذا ما تعطيش لهذا، ولكن ما كنقولش لبنادم ما تعطيش، رزقك هذاك. دار معاك بنادم لوجيس، دير معاه الكرافه ديال ليهم في السيمانة، ترس ماربورو الواحد وإيترو تاع الزيت العود، كلشي هو هذا صافي. مشيت للحانوت حطيت كتاب، عطيني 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 عطيني، عطيت واحد الشكرافه، عطيتهم جباك تاع كاسه، بداو كيهزو معايا. داك النهار ما شاف كارتي، السبت والحد شافها، شاد نائب شاف كارتي X بلا ما نسموه، لا سميناه شوية هاد الميكروب هذا بلا ما نسموه صافي. اخوتي خلاني تدوز الصناديق تاع رايبي ودانو تاع الشوكولاط ودانو العادي وبيموات وكذا والعذاب وكذا، هو يعيط عليا قال يا جبارة ديك السلعة طلعتي كاملة ديالك. انا جاوبته بصراحة هادشي ما فيهش ما يتخبى. هو يقول لي، قلت ليه لا، قلت ليه راه انا وديك البيضاوي اللي جابو عندنا هشام فشوش، وقول لي هود داكشي كامل طلعتيه هودو. تهضر مع موظف، ما يمكنش لك تهضر مع موظف. اول حاجة هاد الموظف محساد وميكروب وبزاف ديال الحوايج، بالاخص هاد الموظفين. ما علينا خوتي، عيط على الكرافه ديال الكارتي هودو داكشي فهمتي. مشى عند نائب détention، خلعت السي حميد، بقيت انا برا. بدا كيقول لي راه فلان باريطه راه كيجيب كذا، جاب فلان جاب، هو يقول لي اسمع واش عطاه الفلوس على خاطرو معاشر هو وياه، ما ديش لي داكشي صحة وخليه يعيش حياته. باريطه راه ضارب على حبيس وكذا وهادي، خليه ياكل ويشرب. انا كنسمع في داكشي. ملي خرج الموظف نقول اش قال لي، ويضرب لي على كتفي بحال هكا ويقول لي وسير راه درت معاك مزيان، طلعت عليك النائب détention، وسير جمع راسك كذا وهادي. قلت ليه في خاطري سير الله يلعن دين كذا كذا. ما لا انا مشيت زيد داكشي حطيتو صافي، تعاشرت انا وياه كذا، جا رمضان السيد ولا على خير، كان تنفرجين في التلفازه بخير ولا خير. واحد وقايد السيد معانا يجلس معنا ال chambre وكذا وهادي وطلق وكذا وهادي، ولو فيك جماد ديال البيضاوه فهمتي، ولا كيدق على هذا ولا كيدق على هذا، واش انا نوض خاصة مع بنادم ما يمكنش. ولكن قبل هذا الشيء ملي ضرب معنا واحد 3 شهور قبل ما يوصل رمضان، مرة كيوصل نهار الجمعة كيقول لي، كيضرب لي بحكو على فخدي وكيقول لي هو شي نهار شي سبيت غنهيدو. كنقول اش كنقول لي انا ان شاء الله، وكنقسم لكم بالله والله يطيرني على ميمتي اللي هو والديه. وتخيل معايا انت كيضرب لك عليك هكا وكيقول لك شي سبيت واحد النهار هو صافي شي سبيت، قلت لي كيفاش كتقول لي شي سبيت شي سبيت غنقصرو، هو كيسير حتى الليل وغادي نوريك اش كاين. والطرا دازت علينا ما عاد شي 50 لافاي وما لقاتش هادشي اللي غيجبد ليا. كنقسم لكم بالله اخو، هو قال الجاكيت الفلان الفلاني ديال ال cuir جبدتها، مشى ليها لواحد المخبأ بلا ما نقول لكم في كاين، جبد 3 غرامات ديال الغبرة، جبد مع شي 20 carte mémoire 8 جيجا كذا، فيهم جميع الافلام، افلام اباحية كلشي كيكون في عكاشة، وجبد مع شي 16 جوان 17 جوان ديال الطبايس. عرفتي مع جبدهم اخوتي، ترى ماشي قلبي اللي ضرب، ترى راسي شوك، باش هو ما عارفش هادشي. الا مشى ساقوا لي الخبار المافيا اللي حنا حارسانا غيقتلونا وغيعدمونا. وانا نقول له تعالى فلان هودنا حدا الطوال، قلت لي اختار والله شهاد علي، قلت لي اختار هادو واش نلوحهم في ثقب الطواليط ونخوى عليهم الماء ويمشوا مع قرقاره ما شافنا حد، ولا نتبعك داكشي اللي بغيتي. انت شحال باقي لك؟ 10 شهور وانا باقي ليا 8 شهور، غنولو زايدين 3 سنين 3 سنين. اسمع داك الهضرة وقول لي انت راه وايش. وجات مو باتت عندنا في الدار، وجات دخلت عندو الزيارة وكذا وهادي، ما علانا تخار ليا في رمضان، تخار ليا في رمضان مع واحد السيد ثلاث حوايجو كاملين وهو كيشرب الدواء، تخارق. عييت ما نطلب كذا، داو chambre اخر، داو chambre اخر، ولا كيعاوتاني دا دوك chambre اخر خربقو، قطعوا عليه الماء والزيارة اللي كانوا دايرين ليه داك الوقت. صافي خرجت اخوتي، ضربت la classe، خرجت خليت لي l'adresse وكذا. ملي خليت لي l'adresse واحد النهار رايح في قهوة ماشي 10 الصباح، حتى كيصوني لي التليفون ديال خوادريه، الو مالكي، هو يشد مع داك التليفون ويقول لي حشومه عليك اخويا. قلت له كيفاش حشومه عليك يا خويا؟ البارح كنتي سكران وتلقيتي لي وديتي تليفون، انا لا عرفت والديك شنو هو، كنت سكران حتى البارح ما كنت سكران وراه كيضحك معايا. قلت لي فينك انت؟ قال لي انا حدا باب دارك، قلت لي تسنى، ودرت ديك وحده ما عقلتش وقفت عند الدار. قلت لي اش هادشي لقيتو في البيت؟ قلت لي اش هادشي اخويا، شوف هادشي ما كيدارش عنك تو كذا. ديتو عند الحلاق نقص لي داك اللحية، قال ديتها لي مزيان كذا هادي، ديتو القهوة حق النور تاع الله، ورا الله اللي الشهادة، ورا اللي غيسمع هاد الفيديو كان راني واحد القهوة غيعرف. شرب 17 قهوة في الطاس بلا سكر، يتنقص ليا مولات القهوة، يجي تقول لي، قالت لي بريطه، قالت لي عود جيب لي client بحال هذا في النار نسد القهوة. صافي درنا معاه الواجب، ركبناه في ال train، زاد في حالاته. واحد النهار لعب اسفي والراجا، صونيت لي قبل من شي 3 ايام، قلت لي فينا فشوش كذا هادي معاك فلان اهلا كيدير، دوز لي مو، قلت لها راه لاعب واحد الماتش بغيت نشوفكم وكذا وهادي وهادي. قلت مرحبا بك اولدي انت، مرحبا انت عشيري وكذا. وصلت كازا وقطع لي التليفون. هنا فين كنقول حنا راه ولاد اسفي، راه رجال، وتحياتي اللي كيساندني، وتحياتي خارج الوطن وداخل الوطن، و peace and love، وعاش الملك والله يشافي لينا وقطع الله يدير الخير. وتسناو حكاية جديدة، هاد الحكاية اللي عاودت لكم. راه خير ورجع عليا بمزوي. تحياتي ليكم.